اخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد الخوت عاوتاني ان شاء الله. اخوتي العزاز، على بال الدراري في الواتساب قالوا لي خويا فتاح ورينا الطريقة كيفاش الحمام ديالك تيتجمع العش. ان شاء الله اليوم نصور لكم فيديو اخوتي. هذا هو العش اللي تنعطيهم انا اخوتي، هو هذا الدم وتنديرو رقيق ان شاء الله وتنلوحوا لهم كما تتشوفوا راه الطريقة تيجمعوهم من راسهم. هذا هو العش اخوتي اللي تنعطي للحمام ديالي انا، هو هذا هو اللي تنصح به الدراري. وقطعوه طروفه صغيورين رقاق وان شاء الله لوحوا لهم مرة d'origine غيشوفوه غريزيا اخوتي، راه غادي يجمعوا لك العش. وبالنسبة للدراري تيقولوا لي اخويا فتاح راه انا تندير لهم غير الطواجن، تيبيضوا لي غير في الطواجن. راه بصح راه يبيضوا لك في الطواجن، راه انا متفق معاك، حيت الحمامة الا كنتي ساد عليها في الكاسيه ومدير لها الطاجين راه غادي تبيض لك مسكينه في الطاجين. وانا راه الحمام عندهم واحد الغريزة اخويا العزيز، الا بغيتي الحمام تولع فيه بالغريزه ديالو احسن ما يكون مسجون. يعني الحمام اللي تيكون حر راسو تيفرجك، تيبقى يجمع العش بطريقة غريزيه، تيجمع هو العش راسو للنتوه، واخا تكون كدير ليه الطاجين هو راسو تيتلوح ليه انت العش، هو غريزيا تيمشي تيجمع العش الانثى ديالو. اما الا كان محبوس في واحد الكاسيه راه ضروري غيبيض لك الطاجين منو للطاجين. سمعتيني اخويا العزيز، منو للطاجين. انا تنفضل الحمام يكون طبيعي، يعني يكون مطلوق، يعني تتلوح ليه الدم، تتشوف الطريقة اللي تيجمع بها العش، والطريقة عاوتاني النتوه كيفاش تتلوي العش بفمها، تتلويه بحال هكا، يعني تيدوروا العش باش النتوه تتحط البيض في الوسط. انا تيعجبني هاد الغريزة، نبقى نشوف الحمام بحال هكا تيجمع العش بحال الطريقة هادي وتيدخل العش لراسو. يعني كما قلت لك اخويا العزيز في الواتساب، قلت لك انا احسن حاجة الاولى هي تولع في الحمام يكون طبيعي، الحمام يعني الحمام يكون مرخي ماشي في الكاسيه، حيت الا كان في الكاسيه راه بطبيعة الحال مسكين النتوه راه غادي تبيض لك، واخا تكون ما دايرش لها الطاجين راه غادي تبيض لك في الكاسيه في القفز، يعني وحده محبوسة يعني غتبيض لك بلا ما دير لها العش. اما الا كانت مطلوقه راه ان شاء الله راه غادي تلوح لها غير العش، تبقى تشوف انت هذاك المنظر غادي يعجبك، واحد المنظر زوين اخوتي والله. تتشوف الحمام تيدخل على الانثى ديالو العش، يعني انت تتحس بواحد الولاعه زوينة. كما تتشوفوا هادي راه هي باغا تبيض هاد القهويه مع داك الذكر تيدخل عليها العش. يعني اخوتي غريزة زوينة عند الحمام. انا تنفضل الحمام خير اخوتي يكون مطلوق خير من الكاسيه. كما قلت لكم اخوتي العزاز راه احسن حاجة اخوتي وهي الحمام تيكون حر. الحرية اخوتي راه شي حاجة راه ما تتباع ما تتشرى اخوتي العزاز. حنا الانسان يعني تنتكلموا كدا تنهضروا، الله عطينا يعني فرقنا ما بيننا وما بين يعني ما بيننا وما بين لكم اخوتي. حنا الانسان سديتي عليه في بيت يعني تيقنط تيهضر تيقول لك رانا قنطت، هما اخوتي راه ما يقولش لك راه حنا قنطنا ولا حنا ناقصنا الكالسيوم ولا حنا راه بغينا نجمعوا العش، يعني راه ما غاديش يهضروا مع بكم. يعني الانسان خصو يحس بهم. راه الحرية اخوتي كما تنقول لكم راه ما تتباع ما تتشرى. الانسان اخوتي الحمام عنده واحد الاجال تسكوتشيه الا كان باقي جديد، تسكوتشيو الحمام واحد 20 يوم ولا كاع واحد الشهر نديرو ليه حنا كاع، يعني صافي تطلقوه في الحرية ديالو باش تتولع فيه. يعني كما قلت لكم الحمام اللي تيكون مطلوق ماشي هو الحمام اللي تيكون محبوس. بحال دابا انتم اخوتي العزاز دابا تشوفوهم تيجمعوا العش، يعني انت تتولع في الحميمات ديالك، الساك سبيتا هو باغي يدخل، كما قلت لكم تتولع في الحميمات. وقبل ما ننسى اخوتي واحد dédicace لخويا نسر رجاوي، نسر عنده واحد القناة اخوتي، وتحية للوليدات ديالو غالي غالي وسناء، واقع غالي وسناء. المهم تحية للرجاوي نسر اخوتي، راه عنده واحد القناة زوينة اخوتي العزاز. كما قلت لكم الرجاوي نسر، دخلوا اخوتي تابوناو عنده، راه عنده واحد القناة اخوتي ديال الرياضة ان شاء الله. وهذاك الدري الله يعمر ليه الدار. يعني انا تنشجع الدراري اللي تيكونوا اخوتي تيكونوا عندهم واحد المحتوى زوين، انا تنشجعهم. يعني حتى لو قلت لكم دخلوا عنده ولا شي حاجة تكون عنده واحد المحتوى زوين اخوتي ان شاء الله. كما قلت لكم اخوتي راه الرجاوي نسر، حاولوا الدراري يلا اخوتي بيضاء والناس ديال الحي المحمدي الاصدقاء ديالي دخلوا لهاد القناة هذه الله يرحم لكم الوالدين، ديروا له شي abonner وتابوناو عنده وتولعوا معاه حتى نتوما اخوتي، راه عنده قناة زوينة ديال الرياضة sport، يعني قناة ديال ال sport اخوتي العزاز. والناس ديال الحي المحمدي، الناس ديال كازا خصوصا الحي المحمدي، الاصدقاء اللي عندي في الحي المحمدي ان شاء الله دخلوا اخوتي تابوناو عنده. كما قلت لكم الرجاوي نسر، غاديروا غير الرجاوي نسر غيطلع لكم. وتحية للوليدات ديالو ان شاء الله، غالي وقيله وسناء. المهم راه غالي وسناء بنيه ديالو، تحية لهم كبيرة ان شاء الله. وتحية للدراري ديال كازا كاملين فيما كانوا. كما قلت لكم اخوتي، احلى حاجة هي تتولع في الحميمات، يكونوا تيجمعوا العش، احسن ديكور. كما قلت لكم اخوتي العزاز، راه الرجاوي نصر، تحية ليه كبيرة اخويا العزيز، تحية لك، dédicace ليك و dédicace للوليدات ديالك. كما قلت لكم اخوتي العزاز، احسن حاجة هي تتولع في الحمام، تيكون طبيعي. يعني تي واحد اللحظة النتوه ملي تتقرب تبيض، يعني الذكر تيبقى يدخل عليها العش، الذكر تيحس بواحد، تيحس بان راه الذكر حر، والنتوه هي تتحس براسها بان حره. لقيتها بغات تاكل كاسيوم راه تتشير راسها تتاكل من الارض. الذكر تا هو تيبقى يقلب لها على العش، تيبغي يدخل عليها العش، يعني تتكون واحد التوليعه زوينة. اما راه الحمام راه متفق معكم اخوتي، الكاسيه راه يبيض فيه، وين راه تيتبيض اجباري. يعني راه النتوه راه تبيض لك مسكينه في الارض، ما لقات العش لا هو راه تبيض لك في الارض، ماشي راه قضية طواجان ولا. انا تنقول الدراري ديما الحرية الحرية الحمام. صافي شريتي شي كوبله ضربات عندك واحد المدة، صافي تتلقاها، من الاحسن تلقى خلاها هي تجمع العش. هانتوما خوتي، هاد الذكر هذا راه مبيض وباغي يجمع العش، ها هو لقى العش دابا باغي يجمعو. هاد الصفر هذا الحلوف دابا ولا تيجمع العش النتيوه ديالو. كما قلت لكم اخوتي العزاز، احسن حاجة هي الحمام تيكون حر ان شاء الله. الحلوف اخوتي راه بغينا يبيض لينا الحلوف الخوت ان شاء الله، بغيتو يعطينا شي شنيبرات، لان شحال هادي ما عطاني الوليدات. هو وداك البيض راه هو اللي تتشوفوا فيه، حتى هو راه ما يصدقش له البيض، ان شاء الله يصدق له البيض هاد المرة هادي. وهاد النتيوه الحمراء راه كتمراهم مع داك البيض راه هو حيدتيها ليه، وراه مشى لواحد الذكر كحل. الحميمات راه تيجمعوا العش الخوت. الحميمات ديالنا راه خوتي راهم على برا كما تشوفوا، راهم. بغيت نصور لكم اليوم طلبه للدراري اخوتي، قال لي قول لنا خويا فتاح الحمام ديالك كيفاش تيجمع العش. ان شاء الله اليوم راه الذكورة داخلين تيجمعوا في العش النتاوي، ونديروا شي فيديو ان شاء الله. تحية للدراري كاملين فيما كانوا ان شاء الله. راه خوتي كما تنقول للدراري، انا تنقول لهم راه اي حاجة خوتي غيطلبوها لي في الواتساب ان شاء الله. اي حاجة شي واحد بغى يقول لي شي حاجة يقولها لي في الواتساب ان شاء الله. راه ملي تندير فيديو تندير داكشي اللي تتقولوا لي نتوما ديروا. واليوم الدراري اخوتي ثلاثة ديال الدراري طلبوني، قال لي خويا فتح على كانوا عندك حمام باغيين يبيضوا، ورينا كيفاش تيجمعوا العش. وان شاء الله هذا الفيديو هذا راه نوريكم كيفاش الخوت. والدري عاوتاني قال لي لا راه تيبيضوا لي في الطاجين. راه بطبيعة الحال اخويا انا راه سولتك قلت لي راه ساد عليهم في كاسية، قلت لك راه بطبيعة الحال تبيض لك في الطاجين. يعني مسكينه الحمامة ما عندها لا عندها فين تخرج، راه غادي تبيض لك الراس. انا كون حطيتي لها عش واخا هي في كاسية تحط لها العش راه غادي تجمعو. يعني غريزة هذه مع الله سبحانه وتعالى. صافي النتوه ملي تبدا تحضن الذكر تيحس بها راه غادي تبيض، غريزيا تتبقى تجي عنده ديك الغريزة، صافي تيجمع عليها العش هو. اما لا كان محبوس ولا شي حاجة راه ما عندهم مسكين من غيجمع العش، من غيجيبو وتيحبسو في كاسية. انا خوتي تنبغي نتولع في الحمام، انا خوتي ما كذبش عليكم والله. هذاك الذكر اخوتي راه هو راه سديت عليه، هذاك الذكر راه هو بغيت نهيجو، هذاك الذكر الشارف راه هو راه سديت عليه. ان شاء الله نهيجو شوية تا هو، شفتو بحال كبر شرف، ونخليوه يهيج شوية. وتحية للدراري ان شاء الله كاملين، تحية للدراري كاملين فيما كانوا، تحية للدراري ديال ال groupe. الحلوف ما لقاش العش، خصني نمشي نهبط نجيب له شي الدوم. وبهاد الفيديو هذا اخوتي راه ما بغيتش نولعكم اخوتي على برا بزاف، بغيت نوريكم الطريقة ديال جمع العش وصافي اخوتي. و dédicace الدراري كاملين ان شاء الله فيما كانوا، تحية لكم كبيرة والله. ان شاء الله دي تولي وسط ان شاء الله. واي حاجة تطلبوها مني الدراري ان شاء الله راه تنحاول ندير فيديو عليها، اي حاجة تنحاول ندير عليها فيديو باش الدراري كاين اللي ما تيعرفش. تتمنى اخوتي الفيديو هذا بعدا اي واحد يكون كلشي بخير على خير ان شاء الله. تتمنى كاع اللي تيشوف الفيديوهات ديالكم الصحة والسلامة، هادشي اللي تنطلبوه الخوت. اي حاجة ان شاء الله تتحضر، اي حاجة تتعوض. انسان عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، وطول العمر للوالدين ان شاء الله. وكما العادة تحية الدراري كاملين تيترحموا لي على الوالد ديالي، تنشكركم بزاف اخوتي، شكرا جزيلا والله من القلب مع خوكم فتاح. ودائما تنختموا اخوتي بخير الكلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشكرا اخوتي لكم كاملين قسما بالله، شكرا لكم كثير بزاف بزاف. يلا اخوتي ما نطولش عليكم فيديو، تحية لكم كبيرة مع خوكم فتاح، دائما خير الكلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اخر ان شاء الله، السلام عليكم.